في يوم من الايام كان في واحده بتقول من شهر كده كنت مرتبطه بواحد وكانت روحي فيه بمعنى الكلمه، وفجاه قرر انه يسيبني. قال لي انا هخطب واحده احسن مني. فانا فضلت اقول له ما تسيبنيش عشان خاطر ربنا، بس هو للاسف ساب. وقتها انهارت وحكيت لواحده صاحبتي اسمها ساره. فساره قالت لي انها ممكن تكلم واحد يعمل لي عمل عشان يرجعه لي ويبقى زي الخاتم في صباعي. فانا سالتها الراجل ده بياخد كام؟ فقالت لي هساله وارد عليك. بعدها كلمتني وقالت لي انه بياخد 7000 جنيه. فانا اخدت من ماما 5000 وقلت لها هشتري لبس وادفع فلوس الكورسات، وكان معايا 2000 جنيه محوشاها. المهم اديتهم لها وطلبت مني حاجه تخصه وحاجه تخصني. فاديتها شميز قديم بتاعي وهو كان جايب لي هديه بتاعته عباره عن قلم حبر غالي جدا، والقلم ده بتاعه هو شخصيا. فاديته لها. فقالت لي يومين وهنروح للراجل. ولما رحنا للراجل، الراجل حرقهم وحولهم لرمله وقرأ عليهم شويه كلام غريب كده وحطهم في ازازه وقال لي خدي وحطيها تحت المخده، وكل يوم الصبح لمده اسبوع تصحي تبلي منها المكان اللي انت فيه كده وتقولي خدتك يا وليد من بنات حواء 7 مرات. وفعلا فضلت اسبوع اعمل كده. وفي اليوم الثامن بفتح نت لقيته بنزل صوره خطوبته هو وساره صاحبتي.